ليش نرتاح لبعض الناس من أول نظرة؟ الغريب أنه هاي الراحة ما ترتبط بمدى علاقتنا بيهم أو طول الجلسة أو معارف أو علاقات مختلطة. مرات شخص ولأول مرة تقعد وياه وبدون أي شروط تحس أنه كلش قريب لقلبك وقريب حتى لروحك. يمكن كلمة طيبة تطلع منه تحسها تشبهك. واكو ناس لما تقعد وياهم فعلا حتى لو ما تعرفهم تحسهم قريبين لقلبك ويشبهوك بشكل أو بآخر. نرتاح للقلوب الصادقة اللي تكون ويانا بحياتنا، وللأرواح اللي ما تلبس أقنعة، لأن أكو أشخاص يسمعك حتى يفهمك، مو يسمعك حتى يجاملك ويمشي هالقعدة. يتنقل من موضوع لموضوع ويتجاوب وياك ويكون صادق وحقيقي وياك. يمكن يكون سبب حقيقي لصداقة حقيقية انولدت بهذه الجلسة. سؤالي لك اليوم، من الصديق القريب لروحك وتحسه يشبهك وعرفته من أول نظرة؟